Bonjour. درسنا اليوم les suites réelles. باش نحاول من خلال البارتي الأولى هذه باش نعرفكم واش معناها suite réelle وكيفاش نكتبوا suite réelle. باش ناخذ ce premier exemple. مثلا ناخذ الأعداد هذوما 1 3 5 7 15 هكاكا ونمشيو. الأعداد هذوما كما تلاحظوهم فما حاجة بيناتهم مشتركة اللي كلهم sont des nombres impairs. Voilà. كيفاش نكتبوا un nombre impair؟ تعرفوا أنه un nombre impair s'écrit de la forme 2 fois n, هذا يعطيني nombre pair, n entier naturel, plus 1 باش يولي impair. 2n يعطيني nombre pair, ونزيدو واحد يعطيني un nombre impair, avec n appartient à n. Alors 2n plus 1 est un nombre impair. كيف نحب أنا من غير ما نعطيك العدد مثلا 7 نحبك تلوجهولي مش نعمل أنا باش نحاول نكتب لك العدد هذايا دون لو كا جينيرال ومنه هو من خلاله نقول لك مثلا لوج لي العدد هذا 7 كيفاش alors on écrit u هكا n نحط n صغيرة هنا égal 2n plus 1 شنو اللي عطيتك أنا ممثل un représentant de tous ces nombres là يمثلهم donc شوفوا كيفاش avec n appartenant à n كيف نحبك تلوج لي العدد مثلا 1 باش نقول لك لوج لي u 0 نعوض n بالزيرو دونك انت تقول انت عطيتني u n égale à 2n plus 1 وانت طلبتني باش لوج u 0 عبارة انا عوضت n بالزيرو دونك شتولي لي 2 fois 0 plus 1 باهي كي نقول لك لوجي مثلا u 1 اش مش يعطيك u 1 u 1 هو 2 fois 1 plus 1 مش يعطيك 3 هذا باش يعطيك 1 دونك شفت هاكا لقينا 1 ولقينا 3 كان نقول لك مثلا u 5 مش تعوض الان باش بال 5 دونك تولي لك 2 fois 5 plus 1 اللي هي تعطيك 11 تعطيك العدد هذا اكسيتيرا كي نقول لك لوجي u n plus 1 باش تعوض n بال n plus 1 دونك تولي لك 2 fois n plus 1 plus 1 اللي هي تجيك 2 fois n 2n plus 2 plus 1 plus 3 دونك هنا نشوفوا عندنا السلسلة متاع أعداد سلسلة مجموعة أعداد فيهم رابط مشترك اللي هما كلهم مثلا هنا دي نومبر امبير حاولنا هالأعداد هذوما نلخصوهم في الكتيبة هذه تتسمى هذه الأعداد هذوما السلسلة متاع أعداد تتسمى une suite réelle هذوما ce sont les termes الأعداد les termes d'une suite réelle donc je dirais 1 3 5 7 هذوما كل sont les termes d'une suite réelle سلسلة متاع des nombres réels défini كيفاش عرفنا بها défini sur n علاش défini sur n خاطر n هذا c'est un entier naturel donc نقولوا défini sur n par la donnée شعطاني هو de son terme général اللي هو un هذا يتسمى terme général de la suite السلسلة متاع أعداد كيفاش كتبناها en fonction de n اش معناها par la donnée de son terme général en fonction de n معناها un كتبها لك من خلال n en fonction de n 2n plus 1 هذا يتسمى le terme général de la suite بالterme هذا نجمو نلوجو الأعداد الكل متاع السويت donc lorsqu'on va vous donner une suite réelle normalement حسب les données اللي باش يعطيها لك tu es capable باش تلوج tous les termes de cette suite الأعداد الكل
ما ينجمش يعطيك اون سويت غيال ومن خلال ما تنجمش تلوج بها الأعداد الكل نتاع السويت. دونك كيما هنا هاك لوجنا U0, U1, U5, UN plus 1 أعطيني اللي تحب انت. دونك UN est le terme général de la suite. N هذا اللي لوطا هذا et l'indice يتسمى هكاك l'indice du terme général UN. هذاك يتسمى l'indice. باهي سيدي. l'indice شنعملو بيه هذاك؟ هذاك الرقم بيه نفرقو بيه بين لي تيرم دو لا سويت. معناها كي تكتب انت U0 وبعدها U1 وبعدها U2 وبعد U3 بيان سور فرقت بين لي تيرم. هذا لو بروميير تيرم أول واحد نبدا بيه U0 بعد U1 وبعد U2 U3 وكل واحد مش يعطيك ان نومبر بيان ديتيرميني. U0 كي باش نعوض الان بالزيرو باش تجيك 2 فوا 0 بلس 1 دونك قلنا باش يعطينا 1. U1 دونك لي زانديس هذوما يخليني نفرق بين لي تيرم. دونك نجي للتلامذة نقول لهم لوجوا لي U1 الناس الكل باش تعمل هكا 2 فوا 1 بلس 1 دونك يعطيني 3 الناس الكل باش تلقى لي 3. U2 الناس الكل باش تعوض الان ب 2 2 فوا 2 4 بلس 1 5. دونك les indices ça permet de distinguer les différents termes de la suite. كان نكتب U هكا هاو شنو هو U مش ما تعطيك حتى شيء. U شنو مش تحبني نلوج تحبني نلوج الان تحبني نلوج 3 تحبني نلوج 5. دونك انا كي نقول لك U N ونعوض لك مرة N بالزيرو مرة N بالان تولي تعرف كيفاش باش تلوج. U0 شي يعطيك و U1 شي يعطيك اكسيتيرا. دونك l'indice هذاك يفرق بين les termes de la suite. La suite de nombres réels هذوما est notée كيفاش نكتبوها السويت est notée UN ونحطوها entre parenthèses. ساعات نكتبو اللوطة N appartient à N étoile ولا à N على l'ensemble. منين يبدا l'indice منين تبدا ترقم انت لي تيرم نتاعك. ساعات كان نكتبو UN N appartient à N donc U0 est le premier terme de cette suite. إذا كان قال لي N appartient à N étoile دونك نحى زيرو الترقيم منين يبدا؟ من 1 من l'indice 1 دونك يولي لو بروميير تيرم معاش U0 يولي U indice 1 U1. دونك احنا واش يعطينا؟ ديما مش يعطيك زوج حاجات باش تعمل السويت. كيفاش تلوج لي تيرم دو لا سويت هذاك لابد باش يعطيها لك ومنين يبدا الترقيم تاع لي تيرم دو لا سويت يا اما من U0 ولا U1 شنو هو الانديس نبدا بيه 0 ولا 1 ولا منين يبدا. دونك باش يعطيك اون سويت غيال يلزمو سيغتانمون يعطيك زوج حاجات. كيفاش تلوج لي تيرم دو سيت سويت يلزمو يعطيك طريقه باش تلوجهم كيما هنا كتب لك لو تيرم جينيرال UN اون فونكسيون دو N هذا كيمكنك باش تلوج U0 U1 والعدد الكل. وحاجه اخرى باش يقول لك منين يبدا الترقيم دي تيرم. كان قال لك N appartient N وقت الترقيم يبدا من صفر دونك U0 سوغا لو بروميير تيرم تبدا على روحك تخدم من U0. كان قال لك N مثلا appartient N étoile ولا نحى صفر معناها الترقيم يبدا من 1 دونك لو بروميير تيرم دو لا سويت يولي معاش U0 يولي U1. ترى ناخدو ان دوزيام اكزومبل نتاع اون سويت غيال soit la suite Vn N appartient à N étoile définie par Vn égale 2 sur N. هنا تشوفوا كيفاش عطانا السويت. هاك عطاك زوج حاجات. عطاك تو دابور لا سويت منين يبدا الترقيم N appartient à N étoile دونك اول تيرم نتاعي هو V indice 1 0 ما فهميش. وعطاك لو تيرم جينيرال نتاع السويت Vn en fonction de N. ترى نشوفوا est-ce qu'on est capable de chercher certains termes de cette suite. اول تيرم مثلا شكونو سي في انديس 1 ما عنديش حق في الفي 0 خاطر قال لك ان ابارتيان ان ايتوال. اول تيرم هو في 1 ايكال ا 2 سور 1 في ان هي 2 سور ان كي نبدل ان بال 1 تولي 2 سور 1 دونك تعطيني 2. في 2 هي 2 سور 2 تعطيني 1. في 3 هي 2 سور 3 تعطيني 2 تير. نجم نعمل مثلا في ان بلس 1 قداش زعما هي 2 سور ان بلس 1 دونك شفتوا كي يعطيني هو سويت يلزمني انا نكون كابابل باش نلوج اي تيرم تعطيهولي في السويت هذاك.
هذا يتسمى لو بروميي تيرم V1 لو دوزيام تيرم هو V2 لو تروازيام تيرم هو V3 اكسيتيرا. دونك يعطيك السويت يسميها لك VN يسميها لك UN، يعطيك منين يبدا الترقيم. مره يقول لك ان ابارتيان ا ان، دونك الترقيم يبدا من صفر، دونك اول تيرم هو U0. واذا كان كيما هنا قال لنا ان ابارتيان ان ايتوال، الترقيم يبدا من 1، وقت لو بروميي تيرم باش يكون V1. فوالا.